السلام عليكم. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وبصحه جيده. رمضان كريم يدخل عليكم بالصحه والسلامه وكل ما تمنيتوا ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نبداو لي سيونس دو ريفيزيون لي فونكسيون ديال رسات الدوال، وغادي نبداو بواحد لو ناسيونال نتاع 2007 سيسيون نورمال. الوغ عندنا national session normale 2007. Alors, déjà le national a déjà fait comme une copie, donc l'énoncé sera déjà عندكم. Fait deux parties. La partie 1 fait une fonction auxiliaire دالة مساعدة. عطينا la fonction glx qui est égale à exponentielle moins x plus x moins 1. Dire un petit effort. Mais ben clique chez question, chauffe la correction d'yala. C'est bon? Alors, عطينا une fonction glx qui est égale à exponentielle moins x plus x moins 1 sur r. Première question, la question l'oula, هي calculer la dérivée. Alors, à chaque fois on a g est dérivable sur r. Bien sûr, voilà, comme somme de fonctions les moins dérivables sur r. On dit la g قابلة للاشتقاق على r. Maintenant, on va calculer la dérivée. غادي نحسبوا الدالة المشتقة. g' de x est égal. ما تنساوش بأنه عندنا واحد لا relation بالإكسبونونسيال اللي تتقول لنا la dérivée نتاع exponentielle ax هي a exponentielle ax. C'est bon? Alors, في هذه الحالة le a عندي هو ناقص واحد. Donc exponentielle moins x prime غادي تكون عندي هي شكون هو اللي حدا x هنايا هو moins 1. هي moins 1 exponentielle moins x. Et bien sûr هذه راه هي نيت moins exponentielle moins x. Donc الاولى la dérivée ديال هاد l'expression هادي غادي نكتبها كامله exponentielle moins x plus x moins 1 prime اللي غادي تعطينا moins exponentielle moins x. الاشتقاق نتاع x هو واحد، la dérivée de x هي 1 و la dérivée نتاع la constante او الاشتقاق نتاع الثابته هو 0. et donc هنا حنا حسبنا g prime. من بعد قال لك استنتج ان جي تزايديه croissante على الانترفال 0 plus infini و décroissante تناقصيه على المجال موال انفيني 0. alors اش خصني ندير في هذه الحاله؟ دراسه اشاره باش نعرف الداله واش تزايديه ولا تناقصيه. تنحسب جي بريم. انا من بعد ما حسبت جي بريم دو اكس اش خصني نمشي ندير لها؟ خصني ندير لها واحد دراسه الاشاره، يعني étude de signe. دراسه الاشاره. من بعد ما ندرس ليها انايا الاشاره ديالها، الا لقيتها موجبه بلس تنقولوا بانه الداله تزايديه يعني croissante. هي croissante. وإلا لقيناها موان هنا تزايديه، وإلا لقيناها موان تنقولوا décroissante يعني تناقصيه. سي بون. الوغ هادشي اللي غادي نديرو لهاد ليكسبرسيون اللي لقينا، هادي هي جي بريم ديالنا حنايا، جي بريم دو اكس. دونك اش غادي نمشي ندير؟ اول حاجه باش ندرس انايا واحد الاشاره خصني نحل المعادله ايكال زيرو، يعني غادي نمشيو نشدو هاد ليكسبرسيون هادي exponentielle moins x plus 1 avec un signe moins. غادي نمشيو نشوفو فين تتساوي صفر. et donc cela équivalent
que moins exponentielle moins x غادي تكون تساوي ليا moins 1 غادي نحيد واحد لو سين moins من هنا ومن هنا غتبقى ليا exponentielle moins x égale à 1 après غادي ندخل شكون هي اللي تتحيد ليا ليكسبونونسيال اولا شكون هي لا فونكسيون ريسيبروك اولا الداله العكسيه نتاع ليكسبونونسيال هي الالن دونك غادي ندخلوا الالن هنا وهنا هنا الا دخلنا الالن على ليكسبو غتبقى لنا moins x وإلا دخلنا الالن على 1 ها هي نجي نكتبها ln 1 راه هي 0 et donc غتبقى ليا moins x égale à 0 c'est-à-dire x égale à 0 متفقين هاد لو ناسيونال راه نتاع سيونس اكسبيريمونطال مي سا نونبيش با يقدروا يخدموه حتى ايكونومي سيونس اكسبيريمونطال سي بون دونك من بعد انايا ما حليت المعادله ولقيت بانه جي بريم ايغال 0 فين الا كانت اكس ايغال 0 دابا اجي نمشي نشوف انايا فين هي موجبه وفين هي سالبه الوغ نفس لي زيتاب اللي درت هنا غادي نديرهم هنا باش نعرف فين هي موجبه تنهز لا ميم اكسبرسيون غير هي تتولي عندي بحال شي متراجحه اكسبونونسيال موان اكس بلس 1 تنديرها كبر قطعا من الصفر دو ميم سولا ايكيفالون لي ميم زيتاب غير هنا عندي تساوي هنا بندير كبر قطعا الوغ هنا بتعطينا موان اكسبونونسيال موان اكس كبر قطعا من موان 1 الوغ هنا باش تختزل بالناقص ولكن ما تنساش بانه الا ضربنا في ان سين موان غادي تبدل الرمز ماشي بحال الا كانت عندي متساويه ما تيوقع والو الوغ هنا خصني نشونجي لو سامبول بتولي اكسبونونسيال موان اكس سوبر اولا انفيريور ستريكتومون ا 1 من بعد خصني ندخل هنايا ليكسبو سيتاجير الالين باردون هنا غتبقى ليا موان اكس وهنا غتبقى ليا الين واحد et alors غتبقى ln واحد قلنا هي 0 دونك غتبقى ليا موان اكس انفيريور ا 0 et après بنعاود نحيد لو موان وبنضرب في ان سين موان بتولي عندي x supérieur à 0 دو ميم نقدر نمشي عاوتاني ندير صغر قطعا غادي نديرها هنا بنفس لي زيتاب دونك بتعطينا اكسبونونسيال moins x plus 1 صغر قطعا من الصفر cela équivalent هنا avec un signe moins bien sûr هنا moins exponentielle moins x بتولي inférieur à moins 1 نفس الحاجة بتعاود بتعطينا exponentielle moins x كبر قطعا من واحد بغيت ندخل ln هنا بتبقى ليا moins x وهنا بتبقى ليا ln واحد قلنا هي 0 et après فاش غادي نحيد لو سين موان بتولي x inférieur à 0 et donc هنا اش لقينا une deuxième condition هكا دابا ولينا تنعرفوا لو سين تاع هاد ليكسبرسيون هادي اللي هي جي بريم انت حليتي فين تتساوي صفر فين كبر قطعا وفين صغر قطعا الوغ دابا اش بقى ليا ندير ان طابلو د سين نتاع هاد ليكسبرسيون هادي الوغ غادي نجيو نديرو هنايا ان طابلو د سين اللي هو جدول اشاره الوغ هاد الجدول الاشاره غيكون عندي سو هاد لا فورم هنايا x وهنا ليكسبرسيون ديالي moins exponentielle moins x plus 1 bien sûr حنايا راه خدامين sur r donc عندي من moins l'infini tel plus l'infini فين لقينا هاد ليكسبرسيون غادي تتنعدم لقيناها تتنعدم في صفر دونك غادي نديرو صفر وغادي نهبطو هنايا 0 الوغ غنتبع معايا مزيان هنا اش غادي ندير الوغ اش غادي نحط هنا واش غادي نحط هنا بيان سور هنا فاش مشينا حنايا حددنا لو سين غنتبع معايا مزيان ياك هاد موان اكسبونونسيال موان اكس بلس 1
هي هادي واللي هي هادي نيت. غير هاد ليطاب باش تقول ليها، تقول لي شوف هاد موان اكسبونونسيال موان اكس بلس 1 عرفتي فين هي كبر من الصفر؟ فين هي كبر من الصفر اش تعني؟ يعني فين هي موجبه، يعني فين غادي تحط انت هاد لو بلس هذا في الطابلو، واش هنا ولا هنا؟ تتقول لك هادي عرفتي هاد موان اكسبونونسيال موان اكس بلس 1 فين هي موجبه؟ موجبه انت شوف ديما لا ديغيير لين هي موجبه الا كانت اكس كبر قطعا من الصفر، لانه هنايا مشينا بتكافؤات باغ ديسيكيفالونس. هادي كبر من الصفر الا كانت اكس كبر قطعا من الصفر. فين هو الصفر؟ هو هذا لي زيكس اللي هما كبر قطعا من الصفر فين هما؟ اللي هنا. اي دونك اش هاد موان اكسبونونسيال موان اكس بلس 1 هي موجبه بوغ لي زيكس اللي كبر من الصفر. اي دونك هنا غادي نجي ندير انايا 1 بلس هاد موان اكسبونونسيال موان اكس بلس 1 هي صغر من الصفر فين؟ هاي في لي زيكس اللي هما صغر من الصفر. لي زيكس اللي هما صغر من الصفر ما كاينينش هنا، كاينين هنا. دونك هنا غادي ندير ان سين موان. اي دونك هنا تنكونوا حددنا اش اشاره نتاع موان اكسبونونسيال موان اكس بلس 1 اللي هي اشاره اولا لو سين نتاع اش نتاع جي بريم دو اكس. من بعد دابا ما عرفنا بان دابا هاد موان اكسبونونسيال موان اكس بلس 1 راه هي نيت جي بريم لي اكس. دونك نقدروا نديرو هنايا ديريكتومون جي بريم لي اكس. تنعرفوا دابا بانه جي بريم سالبه من موال انفيني حتى زيرو ومن زيرو حتى بلس انفيني. اي دونك اش غادي نقولوا؟ غادي نقولوا بانه لا فونكسيون جي ديكرواسونت تناقصيه من موال انفيني حتى صفر وتزايديه كرواسونت من زيرو حتى بلس انفيني. هي غادي نكتبوها هنا. غادي نجيو لهنا هو كون بروميير بوين. غادي نقولوا اون لدينا quel que soit x appartient ينتمي للمجال موال انفيني زيرو جي بريم دو اكس كي دايره سالبه. من موال انفيني حتى زيرو جي بريم سالبه. alors g est décroissante sur moins l'infini 0. إذن g تناقصية على المجال moins l'infini 0. دونك هادي هي الأولى. عاوتاني ندوزو لو دوزيام بوين. غادي نقولو دو ميم on a quel que soit x appartient d'abord ل 0 plus l'infini مهما يكون x ينتمي إلى المجال 0 plus l'infini. عندي g prime de x كي دايرة موجبة. دونك غادي نديرو هنا لدينا سي بون. اي دونك إلا كانت g prime موجبة اش تنقولو؟ alors g est croissante sur هذاك l'intervalle اللي هو 0 plus infini. إذن g تزايدية على المجال 0 plus infini. Et donc هادي c'était la question 1 من الوطني نتاع 2007 اللي هي احسب جي بريم et après استنتج ان جي تزايدية على المجال 0 plus infini croissante sur l'intervalle 0 plus infini et décroissante تناقصية على المجال moins l'infini 0. Et donc غادي ندوزو la deuxième question.
هنا نقدروا نزيدوا كاع واحد لو طابلو دو فارياسيون اولا جدول التغيرات لانه غادي يفيدني في لا كيسيون 2 طابلو دو فارياسيون اولا جدول التغيرات مي حتى الا ما درناش راه ماشي مشكل. المهم حنا غادي نزيدو هنايا طابلو دو فارياسيون اولا جدول التغيرات تيكونوا فيه 3 ديال لي لين. الفوق مجموعه التعريف حنا خدامين على ار دونك هنا بيان سور غادي نديرو جي بريم دو اكس هنا اكس جي بريم دو اكس هنا جي لي اكس. الوغ هنا قلنا مجموعه التعريف من موال انفيني حتى زيرو حتى بلس انفيني. هنا بيان سور عندنا زيرو طابلو اللي لقينا قبيله اللي هو جدول الاشاره لقينا بان هنا كاينه موان وهنايا بلس. الداله بيان سور هي سولون هاد لي دوني اللي عندي ديكروسون تناقصيه من موال انفيني حتى زيرو تزايديه من زيرو حتى بلس انفيني. الا مشينا حسبنا هنايا جي لي زيرو راه قايلين لنا في لا كيسيون 2. المهم جي لي زيرو راه غادي تحسبها هنا جي لي زيرو اكسبونونسيال موان زيرو هي اش هي واحد حيت تنعرفوا بانه اكسبونونسيال زيرو توجور سي 1. الوغ هنا اكسبونونسيال زيرو سي 1 هنا زيرو و 1 موان 1 بتعطينا زيرو دونك جي لي زيرو هي زيرو. وبيان سور راه قايلين هنا في لا كيسيون 2 قال لك لاحظ remarquez que g les 0 est égal à 0. ما علينا. المهم احنا حطينا حنايا ان طابلو دو فارياسيون غادي يعاوني في لا دوزيام كيسيون. الوغ في لا دوزيام كيسيون قالوا لنا montrer que la question 2 قال لك montrer que بنا نبينوا بما ان مهما يكون x appartenant à R quel que soit x appartenant à R بغينا نبينوا que g les x supérieur ou égal à 0. C'est bon. Alors هنا إلا رجعنا لهاد لو طابلو اش غادي نقولوا ليه؟ غادي نقول ليه لا فونكسيون admet une valeur minimale. دونك كاينين دو ميثود غادي نخدموهم هنا كاينين 3 ميثود مي تنستعملوا حنايا غير دو لا بلوبار لي بلو براتيك هما جوج لانه تيكونوا ساهلين. الثالثه نتاع لي زانترفال ساهله مي تنفضلوا هاد لي دو. الوغ غادي نبدا بلا ميثود 1. ميثود 1 غادي تقول ليه بان 0 est une valeur minimale absolue de G sur R. 0 هي واحد القيمة دنوية اللي دالة جي على R وهذا يعني أن كلكو سوا x appartenant à R راه جي ل x بتكون ديما هي أكبر من أو يساوي صفر. إلا قلت لك بأنه جي لا بلو بوتيت فالور أصغر قيمة ديالها اللي تقدر توصل لها هي زيرو ألوغ راه جي راه ديما هي أكبر من اش؟ أكبر من صفر. ألوغ هي اللي غادي نكتبو هنايا غادي نديرو زيرو هي قيمة دنوية مطلقة لجي على R. يعني مهما يكون x appartenant à R راه جي ل x بتكون ديما هي أكبر من أو يساوي ديك القيمة الدنوية اللي هي صفر. وإحنا جاوبنا على لا كيسيون ديالنا. غادي ندوزو لا ميثود 2. لا ميثود 2 هي لا ميثود نتاع لي زانترفال. اش تنمشي تندير؟ تنمشي تنقسم هاد لو طابلو ديالي على جوج ديال لي زانترفال على حساب الرتابه ديالي من موال انفيني حتى لزيرو او من زيرو حتى بلس لانفيني. الوغ غادي نجيو نقولوا ليه sur l'intervalle moins l'infini 0 et sur l'intervalle ou là على المجال 0 plus l'infini. وهادشي راه خدمنا بلوزيور اكزامبل على هاد لو تيب هذا مي بيسكو حنايا تنديرو واحد لا ريفيزيون دونك غادي نعاودو نخدمو لي فونكسيون مزيان حيت هما عندهم واحد لا غروند بارتي في الناسيونال. الوغ
الا كنا في هذا الانترفال من موال انفيني حتى لزيرو بيان سور غادي تكون عندي اكس واش هي كبر من الصفر او لا صغر من الصفر. الا كنتي هنا دونك عندي انايا في الانترفال من موال انفيني حتى لزيرو عندي واحد لو اكس هنا بيان سور اكس غادي يكون صغر من الصفر. مزيان تنجي تنبدا بها هنايا تنجي تندير اكس صغر من او يساوي صفر. بيان سور في لوطخ زون تنجيو تنديرو اكس كبر من او يساوي صفر حيت خدامين في الانترفال من 0 حتى بلس انفيني. هنا عندي اش cela implique بغيت ندخل دابا جي لا فونكسيون جي، ولكن باش ندخل لا فونكسيون جي خصني نلاحظ واحد الحاجه اللي هي مهمه، خصني نشوفها واش هي ديكروسونت او لا كروسونت. لان الا كانت لا فونكسيون جي ديكروسونت الا كان عندي هنايا الرمز اصغر تيتقلب تيولي اكبر، والا كانت كروسونت تزايديه الرمز ما تيتقلبش. الا كانت تزايديه كروسونت الرمز ما تيتقلبش، والا كانت ديكروسونت الرمز تيتقلب، الا كانت تناقصيه الرمز تيتقلب. الوغ في هذه الحاله في موال انفيني حتى لزيرو الداله تناقصيه، دونك هذا لو سامبول هذا غادي يتقلب. دونك غادي ندير جي ل اكس بتولي كبر من او يساوي جي لصفر. بيان سور هنا جي ل اكس غادي تكون كبر من او يساوي جي لصفر، ما غاديش يتقلب لان لا فونكسيون كروسون تزايديه. دونك هنا بقى هو وهنا تقلب. مزيان مي خصك تقول ليه علاش، لانه هنا علاش حنايا قلبنا، خصني نقول ليه بانه الداله ديالي كي دايره هنا جي راه باردون ديكروسونت. دونك هنا في هذه الحاله عندي جي ديكروسونت تناقصيه، هنا عندي جي كروسونت تزايديه. الوغ ابري عاطينا هما جي لي زيرو ايتيغال زيرو راه ديجا حاسبينها حنايا هنايا ما كاينش بروبليم. دونك هنا غادي نقول بانه جي لي اكس بتكون كبر من او يساوي صفر، اي دو ميم حتى هنا بتكون جي لي اكس كبر من او يساوي صفر، لانه جي لصفر هي صفر. اش تلاحظ بانه في موال انفيني حتى لزيرو ومن زيرو حتى بلس انفيني سور لي دو انترفال اش لقينا بانه توجور جي لي اكس كبر من او يساوي صفر. اي دونك هنا نقدروا نعمموا. دونك هنايا نقدروا نعمموا ونقولوا الوغ اذا مهما يكون اكس ينتمي الى ا على جي لي اكس ديالك كبر من او يساوي صفر. سي بون. دونك هادي سيتي لا كيسيون 2 اللي هي بين ان مهما يكون اكس ينتمي الى ا ان جي لي اكس كبر من او يساوي صفر. وحنا شفناها ميثود 1 وحنا شفنا هنا ميثود 2. قال لك بي اون ديدوير استنتج ان. دونك هادي في هذا هادي تاهي كيسيون اللي هي ضمن لا كيسيون 2. قال لك اون ديدوير استنتج on déduire que quel que soit x appartenant à A, e moins x plus x كبر من أو يساوي واحد. يعني هادي استنتج. alors استنتج إلا قال لك on déduire c'est-à-dire de ce qui précède يعني مما سبق. انا فيما سبق اش لقيت بانه جي لي اكس كبر من او يساوي صفر. مزيان دونك غادي نجيو نقولوا ليه اون quel que soit x appartenant à R لقينا بانه جي لي اكس مالا كبر من او يساوي صفر. مزيان الوغ هنا غادي نعوض انايا جي لي اكس بلا فالور ديالها، يعني quel que soit x appartenant à R e moins x
plus x moins 1 كبر من أو يساوي 0. اش بقى ليا باش نلقى هادي؟ بقى لي غير ندوز هادي للجهه الاخرى. اش بطاتينا quel que soit x appartenant à R e moins x plus x راه كبر من او يساوي 1. بيان سور انا نقدر كاع تمشي بديزيكيفالونس راه مكاينش بروبليم. هادي c'était la question 2 ou la dernière partie في la première ou la dernière question في la première partie. هي اخر question في الجزء الاول. alors غادي ندوزو للجزء الثاني. نوطيو هادشي بيان سور الا ما بانتش شي question ولا شي حاجه laissez un commentaire. في la partie 2 قال لك on considère نعتبر الداله العاديه f لي x المعرفه على هذا الشكل x على x زائد exponentielle moins x ليكون c sa représentation graphique تمثيلها المبياني في واحد المعلم un repère au ig. عطينا في la question 1 montrer que l'ensemble de définition de la fonction f مجموعة التعريف ديالها هي r. donc في la question 1 في la deuxième partie قال لنا montrer que بين ان tf égale à r. montrer que donc هادي بين نبينو بانه tf est égal à r. donc كي بدنا نبينو هاد لا كيسيون هادي اش نعرفو حنايا على لونسومبل دو ديفينيسيون اولا مجموعة التعريف. مجموعة التعريف نعرفو بانه الا كانت عندي شي حاجه او دينوميناتور في المقام خصها تكون تخالف الصفر. الا كانت عندي شي حاجه في المقام خصها تكون تتخالف الصفر. دونك انا اش غادي نجيو نكتبو دي اف بيان سور هادشي راه بيسكو غادي نخدمو بلوزيور اكزرسيس مجموعه من الوطنيات مجموعه من التمارين اللي هي موضوعاتيه. هاد لي كيسيون غادي ناخذوهم يعني اون كونسيديراسيون ما باقيش غادي تلقاو فيهم دي بروبليم. الوغ هنا دي اف تندير x appartenant à R et après شكون اللي عندي هنا في المقام عندي x plus exponentielle moins x خصها تكون تتخالف صفر. دونك هادي هي لا سول كونديسيون اللي عندي. مزيان هذا هو الشرط الوحيد اللي عندي هنايا. هاد x plus exponentielle moins x بيان سور لا بلوبار فاش غادي يجي يبدا غادي يمشي بيحل هاد المعادله x plus exponentielle moins x égale à 0. مي بيان سور غادي تلقى ان بروبليم فاش غادي دوز مثلا تخلي اكسبونونسيال موان اكس هنا ودوز الجهه الاخرى موان اكس دونك انا غادي تلقى ان بروبليم. جيتي بيتي تحيد هنا الاكسبونونسيال بتبقى لك لانه بيدخل الالين هنا وبيدخل الالين هنا دونك كاين ان بروبليم في لا ريزولوشن. اي دونك هنا فاش تبان لك شي حاجه كي بحال هاد اكس بلس اكسبونونسيال موان اكس رجع شوف التمرين راك غادي تكون ديجا خدمتيها في لا كيسيون اللي قبل. ها انت في لا كيسيون في لا بارتي 1 2 هادي راه سيتي داخله في لا كيسيون 2. في لا كيسيون 2 اش كنا لقينا بين نجيو نقولوا ليه وراه ديجا هو قال لك يمكن استعمال نتيجه السؤال يعني واحد كيسيون 2. مزيان دونك هنا راه كلشي موضحينو لك بغيتي تجي بغيتي تقول لهم دابري 1 يعني بارتي 1 كيسيون 2 يعني حسب السؤال واحد جوج. اش كنا لقينا حنايا لقينا كيلكو سوا اكس appartenant à R مهما يكون x ينتمي الى R لقينا بانه e moins x plus x كبر من او يساوي واحد. حنا بغيناها تكون تتخالف غير الصفر مي لقينا بانه هاد ليكسبرسيون هادي كبر من او يساوي واحد. ها لو زيرو ها ليكسبرسيون ديالي ها واحد
ها اكسبونونسيال موان اكس زائد اكس. هاي هادي اكسبونونسيال موان اكس زائد اكس هي كاع كبر من واحد. واش عمرها هادي توصل لصفر؟ لا، هي هادي تكون ديما تخالف الصفر، لانه هي جات كبر من واحد، ما عمرها هادي تهبط للصفر ديالها. اي دونك بيان سور غادي نجيو نقولوا لهم انسي راه كيلكو سوا اكس appartenant à R راه اكسبونونسيال موان اكس زائد اكس راه تخالف صفر، ما عمرها تساوي صفر. وإلا كانت هادي اكسبونونسيال موان اكس زائد اكس يعني تخالف صفر، هاد ليكسبرسيون اللي عندي انا هنايا راه بحال سوا قلبتيهم سوا راه الجمع تبادلي. دونك هادي اكسبونونسيال هاد اكس بلس اكسبونونسيال موان اكس الا لقينا تخالف صفر، يعني هاد لا كونديسيون كي دايره توجور فيريفيي. يعني اش غادي نجيو نقول لهم انسي تي اف est égal à R، لأنه هذا الشرط هذا دائما محقق. وإذا كان دائما محقق مهما يكون x ينتمي إلى R، كما خديتي نتايا x من R، هذا الشرط دائما محقق. يعني غادي ناخذ لونسومبل كاملو اللي هو R. سي بون. دونك هكا غادي نجاوبو على هاد لا كيسيون هادي سيتي لا كيسيون 1. غادي نمسح هنا. من بعد ما حددنا بان لونسومبل دو ديفينيسيون اولا مجموعه التعريف هي ا، غادي ندوزو لا كيسيون 2 ا. غندوزو لا كيسيون 2 ا. غادي نمسح طابلو باش نستافدو منه كامل. Déjà, première question, بينا بأنه TF تساوي A. غادي ندوزو la deuxième question de A. De A قال لك montrer que بين أن، donc قال لك القضية بأن f ل x تساوي، on peut l'écrire sous la forme واحد على واحد زائد واحد على x exponentielle x pour tout x appartenant à R. يعني quel que soit x appartenant à R étoile R نجمة. alors عندك جوج ديال لي شومان. دونك سوا غادي ننطلق من هنا، غادي تقول لي انا لدينا، غادي تشد هاد ليكسبرسيون هادي واحد على واحد اكس او اكس، وغادي تمشي توحد لها المقام ديالها. دونك غادي تعطينا الى وحدنا المقام هادي فهادي، دونك غتبقى لي هي اكس او اكس زائد واحد على اكس او اكس. اي بيان سور هنا راه غتبقى ليا واحد. ابخي اش غادي نمشي ندير؟ غادي ندير الضرب في المقلوب. اي دونك ليكسبرسيون ديالي اش بتساوي ليا؟ بتساوي ليا هي الا ضربنا في المقلوب بتولي عندي اكس او اكس، اي لتحت بتبقى ليا اكس او اكس بلس 1. سي بون.
Alors là, تنحاول نوصل لهاد l'expression هادي. Alors هنا باش نوصل لهاديك l'expression خصني نعمر بالاكسبونونسيال. انت شوف لا ديفيرونس، عندي هنايا اكس وهنا اكس اكسبونونسيال اكس، يعني اش خصني نتخلص انا من هاد الاكسبونونسيال هادي. مزيان، هاهي اكس اكسبونونسيال اكس لتحت اجي نعمر باكسبونونسيال اكس. اش بتبقى لي هنا؟ بتبقى لي اكس، وهنا شحال بتبقى لي؟ واحد على اكسبونونسيال اكس. ابخي غادي نختزل اكسبونونسيال اكس مع اكسبونونسيال اكس، بطاتنا هي اكس الفوق، وهنا بطاتنا اكس زائد او موان اكس. لان ما تنساش بانه كاين واحد لا ريلاسيون تتقول لي بانه واحد على اكسبونونسيال اكس راه هي اكسبونونسيال موان اكس. اي دونك هاد ليكسبرسيون هادي هي لا فونكسيون f de x pour tout x appartenant à R étoile. C'est bon. وتقدر تنطلق من هادي وتلقى هادي دو ميم نفس الحاجه، نفس لا سيتوياسيون. تقدر عاوتاني اش بيجي ترجع دابا بحال بينا نرجعو باللور، بينا نقولوا هادي اكسبونونسيال موان اكس شنو هي؟ هي واحد على اكسبونونسيال اكس، ونحد عاوتاني المقام ونبقى غادي وغادي نطيح في ليكسبرسيون ديالو. الوغ غادي نشوفوها حتى بلا دوزيام ميثود. هاهي هادي، هاهي ميثود 2. ميثود 2 الا انت بغيتي تنطلق من لا فونكسيون ديالك غادي تقول لها اون اف لي اكس est égal x على x plus exponentielle moins x. alors هنا غادي نردوها سو هاد لا فورم اللي قلنا هي x، هنا بتبقى ليا x، وهنا بتولي واحد على exponentielle x، لانه قلنا ديما exponentielle moins x هي واحد على exponentielle x. من بعد اش غادي ندير؟ نحد مقام. دونك نكتبوها هنا. دونك شحال غادي تعطيني هاديك؟ هي x الى وحدنا المقام غتعطينا هي x او x زائد واحد على او x. غادي تطلع للفوق الى ضربنا في المقلوب، غادي نديرها هنا. دونك هي بتولي x او x على x او x زائد واحد. الوغ كيفاش نقدر ندوز انا من هادي لهادي؟ اش تيبان ليا الفوق؟ تيبان ليا هنايا خصني نلقى غير واحد. يعني اش خصني ندير في هاد الحاله؟ خصني نعمل بهاد x اكسبونونسيال x كامله. اي دونك في هاد الحاله بينا عملنا ب x اكسبونونسيال x كامله، هنا x اكسبونونسيال x الى هزينا هادي كامله شحال بيبقى فيها؟ واحد، وهادي بتبقى لنا واحد على x اكسبونونسيال x حيت ما عندهاش. سي بون. الوغ فاش غادي نختزل هادي مع هادي اش غادي نلقى؟ غادي نلقاها هنا، هادي راه مشات كامله. دونك بتبقى ليا واحد، وهنايا واحد، وهنايا واحد على x اكسبونونسيال x. دونك سوا مشيتي نتا من لا فونكسيون اف لي x ديالك، سوا انطلقتي من ليكسبرسيون اللي ديجا عطاوك، راه غادي تلقى لا ميم شوز وبجوجهم تيكونوا كوريكت. دونك هادي سيتي لا كيسيون 2 2a. سي بون. Donc notez هادشي et après on va continuer.